عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا متتبعي الكرام، مرحبا بكم في القناة ديالكم شهيوة الدار مع بشرى. الاقتراح ديال اليوم هو واحد العصير اللي تيجي رائع، سهل التحضير وبمكونات بسيطة واللي غينفعكم في هذا الشهر الفضيل. نتمنى تسجلي الوصفة عندك لأنني أكيدة أنها غتولي معتمدة عندك. كيف ما تشوفوا العصير تيجينا خاتر خاتر بزاف، لذيذ، بمكونات اللي بسيطة. تقريبا بجوج ديال العناصر تنحضروا 2 لتر ديال العصير اللي اروع مما يكون. نتمنى تجربوه وانا اكيدة انه ينال الاعجاب ديالكم. لاول مرة تتصادف القناة ديالكم، قناة شهوة الدار مع بشرى، نتمنى منك صديقتي او صديقي تشاركوا القناة مع الاصدقاء ديالكم وتبارطاجيو la vidéo باش تعم الفائده. غادي نبداو على بركة الله مع المقادير وطريقه التحضير. نحتاج على بركة الله لواحد التفاحه، جزرة كذلك. بالنسبة للبنات، يعني لهاد جوج ديال العناصر، تفاحة وواحد الجزره، تيعطيونا 1 ل2 يترو ديال العصير اللي خاتر ولذيذ. كيف ما غتشوفوا معايا، خدينا تفاحة نقيناها، نقينا كذلك الجزره، ضفناهم البنات في الماء في واحد الكاسرول. كيف ما تتشوفوا، تفاحة قسمناها غير على 4 وخيزويه غادي نقسموها دوائر على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نضيفوا ليهم الماء. بالنسبة للماء انا ضفتو غليان باش دغيا ينضجوا معايا، وغادي نخليهم على النار مده ديال 10 ديال الدقائق حتى يبداو يغليو على هذا الشكل. من بعد حتى طاب التفاح وطاب خيزو، طفيت عليهم النار، خليتهم حتى بردوا بداك الماء ديالهم. وخديت البنات هنايا عصير واحد 4 ديال الليمونات، عصرتهم وغادي نطحن الخليط مزيان مزيان مزيان. من بعد ما غادي نطحنوا البنات، تنطحنوا وتنعاودوا نريحوا الكاس ديال الخلاط ديالنا وتنعاودوا نطحنوه للمرة الثانيه. ضروري البنات تطحنوا العصير مزيان باش يعني ما تيبقاش فيه حتى حاجة وتيجينا اللون صافي، تيجي زوين. من بعد البنات كيف ما شفتوا ما طحنتو جيدا، غادي نجيب القرعة اللي غنقدم فيها او الكاس اللي غنقدم فيه وغادي نقدمو معكم باش غادي تشوفوا كيفاش تيجي القوام ديالو. راه تيجي رائع بزاف بزاف البنات، غزال ومنعش، والاهم من هذا انه واحد العصير اللي صحي، يعني مصنوع في البيت ديالك، عارفه شنو دايرة فيه. كيف ما غادي تشوفوا معايا، غادي ناخذوا العصير ديالنا وغادي نعمرو به القريعه. تقدروا البنات ديروه يبرد. بالنسبة ليا انا يعني ما غاديش يحتاج لانني عصرت دوك الليمونات وخليتهم حتى بردوا مزيان، وغادي نقدموها البنات بالصحة والراحه. تيجي واحد العصير اللي رائع جدا، غزال خاتر، كيف ما تتشوفوا معايا القوام ديالو زوين زوين بزاف، وكيف ما قلنا انه صحي، من اروع العصائر اللي تقدري تقدميهم في هذا الشهر الفاضل. وصفه معتمدة عندي، نتمنى تجربوها وانا اكيد انها غادي تنجح معكم. تسجلوها لانها غتنفعكم في هذا الشهر الفاضل. نتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما قلت لكم، نتمنى تبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، ودائما مع الحاجة السهلة واللذيذه والصحية والسريعه والاقتصاديه. نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد. دمتم في امان الله وحفظه، ونتلاقاو ان شاء الله في فرصة قادمه. مع السلامه.